والسلام على رسول الله في ليلة من ليالي الانتخابات الجميلة، وفي مقر أخوكم الدكتور خالد شخير نرحب في الخبير الدستوري، نرحب في أبو القانون، نرحب بمن قال لا كرامة بلا ثمن، وأنا على استعداد لدفع هذا الثمن، الدكتور خالد. المفروض أن نتكلم في مسألة متعلقة بحضور الحكومة للجلسات، وأنه من الناحية الدستورية لا يشترط أصلا أن يرتبط سلامة اجتماعات مجلس الأمة بحضور الحكومة للجلسات، وهذه قلتها قبل أكثر من 3 سنوات، وآخرها كان في ندوة مع النائبين الدكتور فيصل مسلم والدكتور وليد طلطاوي. ومع ذلك لم يلتفت أعضاء البرلمان ولا الرأي العام في تلك الفترة لخطورة ما كنت أذكره، إلا في العام الماضي عندما استخدمت هذه المسألة كوسيلة لتقليص صلاحيات البرلمان وإعدام هذه المؤسسة من حيث الفعالية. عشان أبسط المعلومات عليكم، النظام الدستوري أوجد 3 سلطات: السلطة التشريعية والسلطة التنفيذية والسلطة القضائية. لا يفترض دستوريا أن تطغى سلطة أو تتحكم سلطة بعمل السلطات الأخرى، لأنها بذلك تلغي وجود هذه السلطة. ولذلك لا يمكن أن يكون تخلف الحكومة عن حضور الجلسات مبررا لإعاقة البرلمان عن ممارسة دوره التشريعي والرقابي. فأعدنا قراءة هذه النصوص، منها أنه يجب أن تمثل الحكومة بوزير على الأقل، فقلنا منطقيا إذا لم تحضر الحكومة فيعني ذلك أن هناك إخلالا بواجباتها الدستورية مما يستدعي مساءلتها. ولو افترضنا مثل ما تقول الحكومة ونواب الحكومة وجهازها الدعائي المضلل أنه إذا لم تحضر الحكومة ما تنعقد جلسات البرلمان، معناته أن أي رئيس وزراء يتصل الصبح في رئيس البرلمان ويقول له شنو جدول أعمال البرلمان، فإذا مو عاجبني الجدول ما راح أحضر الجلسة، وبالتالي يعطل عمل البرلمان. فتصبح هذه المؤسسة كما لو أنها لجنة من لجان مجلس الوزراء، تغلق متى ما يشاءون وتفتح متى ما يشاءون. في نهاية المطاف تصبح الإرادة الشعبية المتمثلة في حضراتكم عديمة القيمة والأثر. ولذلك كان هذا السلوك المعيب خروجا على أحكام الدستور ونسفا لهذه القواعد الدستورية وإخلالا بالتوازن المفترض بين عمل السلطات. بلغ فيهم التحدي لهذه الإرادة، لأنهم اعتقدوا أنه بعد انتخابات 2008 وجسوا النبض في النتائج وما حد كان له ردة فعل، و2009 قالوا خلاص المسألة صارت بسيطة، احنا تجاوزنا تزوير الإرادة الشعبية، الآن نعيد تفسير القواعد الدستورية. انتهى المطاف في رفع الاستجواب من جدول أعمال مجلس الأمة، وهذه أكبر كارثة شديدة الوضوح نواجهها بالفترة الأخيرة. قدر الله سبحانه وتعالى يمكن لأن الناس صار في تراكمات للممارسات السلبية، فصارت ردة الفعل عالية. في شيء لازم تعرفونه جميعا، إن أهم جزاءات الخروج على القانون أمر يسمونه الجزاء المرسل. الجزاء المرسل ما هو حبس ولا غرامة، هو اعتراض الرأي العام، واعتراض الرأي العام يجب أن يتم بالأذر المقررة. بمعنى إن الشعب لما يختار على سبيل المثال 50 نائبا يفترض في نهاية المطاف أن يعبروا عن إرادة الأمة تعبيرا صحيحا، هذا لا يلغي دورك كمواطن في أن أكون الحكم النهائي والرقيب النهائي على أعمال السلطات. فإذا خرجت السلطات عن حدود دورها المرسوم دستوريا
فيجب على الناس أن تقف موقفا وطنيا يعبر فيه الناس عن مدى اعتراضهم لمثل هذه الأعمال. لهذا السبب اللي قاعد نقوله هالأيام، خصوصا في بعض التجمعات، خصوصا التجمعات الشبابية، أكبر حماية لكم كمواطنين هي التمسك بالنظام القانوني، لأنه لولا القانون لما أصبحنا متساوون أمام المرافق العام. بمعنى أن القانون ما يعرف شيخ وموافق، احنا كلنا أمام القانون سواء. القانون هو اللي يكفل لك حقك في التقاضي، القانون هو اللي يكفل لك حقك في الحصول على الرعاية الصحية والسكنية والتعليم. ولذلك يفترض على أقل تقدير أنه كل مظهر من مظاهر الخروج على القانون عندما تتعمد السلطة تعطيل سريان النظام القانوني أن يكون للناس موقفا رافضا. ما أقول للناس خربوا وكسروا، هذا أمر مرفوض ومخالف للقانون، لكن أيضا يجب أن يعلم الجميع بأن من حقنا كمواطنين أن نعترض على كل عمل يشكل مخالفة للنظام القانوني أيا كانت الجهة التي خالفت هذا النظام. ولذلك السلطات أو امتيازات الوظيفة العامة في السلطة القضائية والتشريعية والتنفيذية ليست امتيازا شخصيا للقائم بها، كل ما في الأمر أنها وظيفة. أنا أمارس وظيفتي كمعلم، رئيس الوزراء يمارس وظيفته كرئيس الوزراء، الشرطي يمارس وظيفته كشرطي، ولذلك عليه في تقديم أو عليه في القيام بهذا العمل أن يلتزم حدود النظام القانوني لهذه الوظيفة. ولذلك أي موظف عام وأيا كانت درجة الوظيفية عندما يخرج عن النظام القانوني والأغراض النهائية لهذه الوظيفة فإنه لا يجب على الأفراد القبول بممارسته، وسواء كان عضوا في السلطة التشريعية أو التنفيذية أو القضائية. خلال الفترة الماضية واضح تماما ارتفاع مستوى الوعي والثقافة السياسية لدى الأفراد، لكن الشيء الوحيد اللي ما تحقق هو التنظيم والتنسيق بين الوحدات المختلفة. احنا قد لا نتفق في كل الآراء والتصورات، لكن هناك حدود لا يفترض أن نختلف عليها مطلقا. لهذا السبب لما دعيت من الإخوان في اللجنة الإعلامية وقالوا لي شنو المواضيع اللي أنت تعتقد أنه مهم أن الواحد يتحدث فيها، قلت أن أهم المواضيع هو أن يعلم الجميع بأن لهذه الدولة 3 سلطات، وكل سلطة من هذه السلطات يجب أن تكون قوية وفاعلة، ويجب أن نعي جميعا كأفراد بأن حمايتنا مرتبطة ببقاء هذه المؤسسات فاعلة. أصحاب النفوذ والقرار في بعض الأحيان يستفيدون جدا من الفساد والخلل، بالضبط كتجار الحروب. تاجر الحرب يتمنى لو تستمر الحرب إلى ما لا نهاية، لأنه يثري أكثر ويغنى أكثر كل ما زادت الدماء وزادت الوفيات. عندنا بالكويت الوضع إلى حد ما مشابه، هؤلاء يستفيدون أكثر عندما يكون هناك فسادا أكبر في عمل السلطات، وعندما يكون هناك تضليلا أكثر ومتعمدا للرأي العام في بعض القضايا. لذلك أنا ما أستغرب أحيانا لما تطرح قضايا فردية ويشغل الرأي العام بها. أنا أعلم يقينا أنها تعمد من السلطة لصرف الأنظار عن قضايا كبرى. قبل مدة كلكم سمعتوا في المشتقات البترولية، تحديدا الديزل يباع ويباع في العراق، والديزل أنا بقول لكم القصة. الدولة كانت تدعم هذا النوع من المشتقات البترولية ب8 ملايين دينار. فكيف يسرقون؟ زادوا نسبة الدعم لهذه المادة التي لا تقوم
حاجة ملحة لدعمها بمبالغ تفوق 8 ملايين دينار بحسب احتياجات السوق. في الميزانية الأخيرة كانت المبالغ المخصصة لدعم الديزل 800 مليون، يعني من 8 إلى 800 مليون. فأمر طبيعي لما السلعة قيمتها دينار وتدعمها الدولة على سبيل المثال 900 فلس وهي قيمتها الحقيقية دينار، وتشتريها أنت 100 فلس، إنك لما تبيعها في سوق آخر تبيعها بدينار فتطلع ربحان 900 فلس. بس مو أنت اللي تبيعها، اللي يبيعها الأشخاص اللي قدر المستطاع حاولوا أن يحصلوا على دعم بهذه المبالغ. ولذلك عندنا صورة خاصة من صور الفساد اسمها فساد السلطة. السلطة فاسدة، لكن الفساد الأكبر هو قلة وعي الأفراد. ولذلك من الآن فصاعدا أنا بنصح نصيحة وأنا ماني أكبر الموجودين ولا أكثرهم علما. كل مرة تحضر فيها إلى ندوة حاول أنك تقيس كم عدد المعلومات اللي استفدتها من حضورك، على الأقل من الناحية السياسية. لأنه لو كانت هذه الفترة فترة للتثقيف والوعي السياسي للناخبين، فأنا متأكد خلال على الأقل 10 أيام القادمة الحصيلة المعرفية من الناحية السياسية حتكون أكبر. أبي أقول شيء، كل ما هنالك أن له وظيفة مختلفة عن وظيفتك. نحن جميعا متساوون أمام المرافق العامة. نحن نملك في هذه الدولة ما يملكه أي شخص آخر. نحن شركاء في هذه الدولة في فقرها وغناها، في أمنها وفي حربها. ولذلك من مصلحتنا كمواطنين أن تكون الدولة منتجة محترمة آمنة ثرية، مما ينعكس على ثرائنا وأمننا. احنا للأسف ان الدولة الوحيدة في العالم اللي يعبث في الدولة هم من يتخذون القرار فيها. اللي يعبث في الأمن هو الأمن، اللي يعبث في التشريع هو المشرع، اللي يعبث في المال العام هو من يفترض فيه أن يحمي المال العام. ولذلك عندما تنهار المؤسسات يجب عليكم جميعا حماية لكم ولأبنائكم ومستقبل هذه الدولة أن يكون لكم موقفا معلنا وواضحا من كل مظهر من مظاهر الخروج على القانون. أنا أستغل هالمناسبة لدعوتكم جميعا وأطلب منكم أن تدعوا آخرين. في يوم 25 أنا عندي ندوة في الجهرة، وأنا أعتقد أنها ربما تكون الأخطر في تاريخ السياسة الحديث. أجهز لها من مدة، والله يستر يعني، أنا ما أعلم شو اللي حيصير، لكن ربنا يعديها على خير. وفي مجموعة مستندات، والمستندات بقدمها هدية مني لكل المواطنين، على الأقل لإعادة التوازن في الخطاب الإعلامي الساذج والجاهل التي تتبناه السلطة وبشكل غير مباشر تصدر عن بعض أدوات إعلامها الفاسد من الفاسدين المأجورين المدفوعين بأموال عامة. ولذلك فيه وعد أكرر دائما للفاسدين ومن يقف خلفه. ملفات الفساد حتفتح، وأقسم بالله حتفتح، يمكن مباشر، يمكن بعد 10 أيام، لكن الأكيد أن كل من ارتكب جريمة في حق هذه الدولة سيحاسب وفي أي موقع كان. أنا آسف على الإطالة، وإن كان ودي يعني معاكم الليل كله، لكن إذا كان فيه أسئلة المفروض أن تسألون الدكتور خالد شخير صديقي وزميلي، وأكرر شكري لحضوركم، وأتمنى أيضا أن تعملوا خيارات وطنية في يوم 2/2 في الدائرة، لأنها تعنينا مثل كل الدوائر، باعتبار أن عضو المجلس يمثل الأمة بأسرها. احنا جاملنا سنوات طوال ووقت المجاملات انتهت. يجب لمرة واحدة أن نعمل خيارا لمستقبل هذه الدولة. يمكن الكويت لو كانت إنسان
أنا أتصور بيكون إنسان طيب لكنه يتألم لأن أبنائه سيئين، ولذلك أتمنى أن ما يكون سيئين. ولذلك ردا لجميل الكويت يجب على هذا الشعب أن يعمل اختيارا محترما في هذا اليوم التاريخي الذي سيرسم مستقبل الكويت خلال 4 سنوات القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر الدكتور عبيد على هذه الكلمة الطيبة اللي كعادته الحقيقة متألق في طرحه، مجيد في ألفاظه، يتعامل حقيقة مع ثقافة القانون بروح جدا جدا عالية وبمعلومات تثري الحضور. نفتح باب الأسئلة، واللي عنده سؤال الو، مساك الله. اول شيء مساك الله بالخير دكتور عبيد. اول نصيحه نوجهها، كثرت الشائعات على الدكتور عبيد، يعني اقترح يعني ان كل واحد منا ياخذ دفتر ويروح لامام المسجد يبلغ انه صلى. هذه اول شيء. دكتور عبيد، احنا نطلب هل يكون هناك قانون بتعديل الدوائر، هي 5 بس نبي نطلب تعديل الكثافة السكانية حيث تكون متساوية، هل يجوز قانونيا؟ اولا مشكور على السؤال، وبعدين اقسم بالله اني اصلي مسلم. السؤال الثاني، هذا التصور قدم مع مجموعة من اعضاء البرلمان، كان في تصورين، اما دائرة واحدة او 5 دوائر بتمثيل نسبي، بمعنى ان الدائرة الخامسة على سبيل المثال ممكن يكون فيها 14 نائب في مقابل 13 نائب للدائرة الرابعة و6 نواب في الدائرة الثانية بحسب النسبة العددية. وهذا نظام موجود في كثير من النظم الديمقراطية. في الولايات المتحدة في مجلس النواب التمثيل بحسب الأعداد الناخبين، ولذلك هذا التصور هو الأعدل وهو الأكثر انسجاما من القواعد الدستورية. أتمنى أن يعني إذا قدمت وثيقة من الشباب، يعني على الأقل الحركات الشبابية، أن يقدموا تصورا يلزم فيه النواب القادمين في البرلمان بطلب إجراء تعديل على قانون الانتخاب بما يسمح بقاعدة التمثيل النسبي تحقيقا لأعلى قدر من المساواة بين الدوائر الانتخابية من حيث الكثافة العددية للناخبين. وأنا ودي والله أقعد الليل كله، بس لأن احنا مرتبطين في اجتماع آخر، وأكرر دعوتي لكم يوم 25 في الجهرة في اليوم العظيم. والسلام عليكم.